شو مفيقك لهلا؟ ناطرة حضرتك. بالله عم تحاكيني وكأنك مرتي عن جد. الكل نايمين، وطي صوتك. الزلمة السكران بيتأخر على البيت كالعادة وبتبلش مرته تنق فوق راسه قر قر وعلى أسئلة بلا طعمة. فوت لجوا. على مهلك. لولاك كنت وقعت. كريم تعا معي، فوت اقعد هنيك. لا تتأمري علي، عيب عيب، أنا الزلمة هون. رح سوي لك فنجان قهوة. ما بدي. رح ساوي، ما بدي اعتراض، رح تشربه كمان. اقعد احسن ما توقع. يلا اقعد هون. انت عم تكويها؟ ايه مشانك كان لازم اكوي. يلا اشرب. لا تعمل هيك بتوقع. يلا فوت لجوا. كريم تعا اقعد هون. على مهلك. اقعد اشرب القهوة. اشرب، مانك قدران توقف على حيلك. ما بدي. يلا خد كريم. امسك. كمان كمان. اللي عم حسه هو الصح. واللي عم شوفه كمان. هلأ شو جاب هذا الحكي على بالك؟ أنا ما عاد صدق اللي عم شوفه ولا اللي عم حسه. سنين وأنا مخدوع وعايش بكذبة كبيرة. ما عاد بدي حدا يضحك علي بنوب. أنا ما بدي أحس إنه بلشت تكون عبء على حدا يا فاطمة. وطي صوتك. ما بدي أحكم على وحدة تنأسر معي وهي ما بتحبني مثل هداك الزلمة، ما بدي. أنت كمان مثل أمي، لا تقبلي العيشة اللي فرضوها عليكي. عم تفهمي علي؟ مانك مجبورة لتقبلي فيني. ومين قال لك هالحكي؟ قلبي عم بيقول لي، قلبي. قصتنا بتشبهن كتير يا فاطمة، كتير. هداك الزلمة مثلي بالضبط، عمل مع أمي مثل ما عملت معك، أسر لها حياتها معه، وهو قبل على حاله إنه يعيش مع وحدة ما بتحبه مثلي أنا. وأمي مثلك أنتي، ما نسيت اللي كانت تحبه. كريم فلت ايدي واتركني روح. مصطفى لساته شهواتك ما هيك؟ ما رح تنسيه ابدا. كريم خلصنا. ايه لساته جواتك. انت واحد سكران وما عارفان شو عم تحكي. وانت لساتك عم بتشوفيه، وحبه جواتك كبير كتير، لدرجة انه شو ما عمل معك مانك حسنانة تنسيه وتتركيه وتمشي. انا حكيت معه بس كرمال يساعدك انت. لا تتحججي فاطمة واعترفي انك بتحبيه. غلطان. انت بتحبيه؟ لا. انا بموت فيكي، بس انت مانك قدرانة تنسيه لمصطفى. انا بحبك فاطمة. كريم اتركني. فاطمة بدي احس بوجودك، بدي احس انه نحن متزوجين. كريم اتركني. حبيني حتى لو شوي. بعد.